السلام، نتمنى تلقاكم هاد la vidéo في احسن الظروف والاحوال ان شاء الله. اليوم ان شاء الله غندير لكم جولة في BIM. غنبداو ان شاء الله بهاد البانيو هذا اللي دايرين فيه هاد الشبيكه هادي من الوسط، اللي نقدروا نخدموه في هكا الا بغينا نشفوا النعناع ولا الخس ولا. المهم هو زوين بزاف، البلاستيك ديالو زوين بزاف. كاين في هاد ال marron هذا اللي فيه شبيكه من الداخل marron، وكاين واحد اللي فيه شبيكه من الداخل في ال gris. البلاستيك ديالو راه الماركة مزيانه، عجبني بزاف. كيهز 4 يترو، داير 35 درهم، شي حاجة اللي زوينة بزاف صراحة، عجبني بزاف. كاينين هاد نصف بواطه هادي على شكل نصف دائره، دايرة 12 درهم، فيها هاد الشبيكه حتى هي من الداخل زوينة بزاف، الشكل ديالها زوين. كاينين اللي فيها هاد الغطايه هادي حمراء في داك ال fraise، وكاينه اللي فيها هاد الغطايه فيها الاناناس، وكاينه الاخرى اللي فيها الحامض. زوينين بزاف والشكل ديالهم زوين، وحتى الثمن ديالهم مناسب، بلاستيك ديالهم خير، دايرين 12 درهم. كاينين هاد البواطات هادو زوينين بزاف. كاين هاد ال rose وكاين الموف وكاين ال gris، دايرين 17 درهم. تا هما البلاستيك ديالهم زوين، بحال البلاستيك اللي عند ساغا. كاينين في هاد ال gris هادو. هنايا راه جوج بواطات ب17 درهم. كاين هاد المقله هادي اللي كتحل وكتسد، كنحطوها فوق البوطه كنسخنوا فيها هكا المسمان، ولا الا كان شي طاكوس بغينا نسخنوه ولا. زوينة بزاف وثقيله ديال الكرانيت، دايرة 100 درهم، شي حاجة اللي زوينة بزاف. وهادي راه دائما كتكون في BIM، دائما كيجيبوها، وشي حاجة اللي زوينة وكتمشى عملية صراحة. احسن حاجة عجبتني اليوم في عروض ديال BIM هو هاد بحال شكل كاسرولة ديال نفيضوا فيها هكا الحليب ولا، ديال الكرانيت، ثقيلة البنات، ثقيلة، وكاينه غير في هاد الموف هذا، غير في هاد اللون، بالغطايه ديالها ديال الزاج. صراحة زوين بزاف هاد الكاسرولة هادي، دايرة 100 درهم، زوينة بزاف عجبتني وثقيله. كاينه هاد البواطه ديال البيض دايرة 8 دراهم، فيها 8 ديال، فيها 12 ديال 12 بيضة، 12 بلاصة، زوينة بزاف وعمليين، ما كياخذوش لنا l'espace في وسط الثلاجة. كاينه هاد البواطه هادي حتى هي زوينة، البلاستيك ديالها حتى هي زوين. الطحانه هادي ديال التوابل عملية وزوين الشكل ديالها. كاينه هاد الطاوه هادي ديال inox، inox داك المزيان، ثقيله، عرفتي راه ثقيلة مزيان، ثقيلة بزاف، يعني ما غاديش تكون كتحرق. شي حاجة اللي زوينه، والغطايه ديالها عجبتني صراحة بزاف، وحتى الحجم ديالها راه كبير وغارقه. صراحة هادي ما تندموش عليها الا ديتوها. كاين هاد ال sac هذا ديال بحال هكا شي خريجة، شي نزهه ولا بحال هكا اللي بغى يمشي للبحر، ديال الماكلة. وفيه هاد من الداخل راه يمكن كيشد السخونيه وكيشد حتى البروديه. الا درتو فيها هكا الماكلة سخونة كتبقى يمكن سخونة. صراحة انا ما مجرباش، الناس اللي مجربينو يكتبوا لينا في الكومونتيرات باش يستافدوا الناس اللي ما واخدينوش. كاين هاد الغلايه هذا صراحة زوين بزاف، inox من الداخل، لا هو ولا الغطايه ديالو، وشكيل ديالو زوين، la marque كيوي. كاين هاد الآلة ديال les gaufres من la marque كيوي، فيها 1200 واط ديال الضوء، صراحة زوينة بزاف. غير صراحة ما دايرينش عليها الثمن، ولكن زوينة بزاف في الشكل ديالها، ولا يمكن حتى العمل ديالها راه زوينة. كاينه هذه ديال العصير حتى هي زوينة. وكاينين هاد les valises هادو تا هما عجبوني بزاف. كاينه في هاد ال rose هذا، وكاينه في الزرق، والحجم ديالها راه moyenne، ما كبيراش وما صغيراش، وراه صحيحه زوينة، قلبتها صراحة زوينة بزاف. كاينه هاد شوية هادي شوية كهربائية ديال الجرانيت من la marque دوتشمان، زوينة بزاف. كاينين هاد الكويسات هادو ديال البلاستيك وتيبانو بحال شكل الزجاج كريستال، وهما ديال اما تحطوا فيهم هكا الاقلام ديال العينين ديال المكياج، او دوك les brosses، او بحال هكا dentifrice فوق لافابو مع بروصه. زوينين بزاف وعمليين والشكل ديالهم زوين. كاينه هاد المراية حتى هي زوينة صراحة، ما كبيرة ما صغيرة، والشكل ديالها زوين بزاف. وكاينه هاد الطاوه ديال الجرانيت فيها 34 سنتيمتر، الغطا ديالها ديال الزجاج، وراه ثقيلة بزاف، راه ما قدرتش كاع نهزها بيد وحده لانها كبيرة وثقيله. بحال هادو راه كيكونوا زوينين ما كيلصقوش طياب. جايبين حتى هاد ال porte-manger ديال الوليدات. كاينين هاد الطابيات هادو ديال الدوش، زوينين بزاف وغلاض. كاين في هاد اللون ال gris وكاين في اللون البيج، وفيها ثلاثة، فيها الكبيرة وجوج صغار. وباش يعجبوني يمكن لكم تدخلوهم لآلة الغسيل. يمكن لينا ندخلوهم للماكينه ديال الصابون، لحقاش ما فيهمش هما ديك البلاستيكه من التحت، كلهم غير الثوب ومن الفوق راه بحال شكل زربيه مزغبه وغلاضين زوينين بزاف. كاينين هاد الكيسان ديال البلاستيك دايرين 17 درهم، هادو دابا راه غينفعو في البحر في الخرجات. كاينين حتى هاد les assiettes ديال البلاستيك ب 13 درهم. ما تنساونيش البنات من les likes الفيديو فقط للتشجيع وال partage مع الاصدقاء والاحباب ديالكم لتعم الفائدة على الجميع، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد، ومع السلامة.